السلام عليكم يا معشر اليوتيوب ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم إلى قناتكم هشام في اليابان. مشكلة تناقص عدد السكان في اليابان مشكلة قاعدة تتفاقم سنة بعد سنة، والمكان اللي موجود فيه هنا مثال واقعي جدا على مشكلة تناقص عدد السكان في اليابان. القرية اللي أنا موجود فيها حاليا اسمها كاكاشينو ساتو. القرية هذه موجودة في محافظة اسمها توكوشيما جنوب شرق اليابان. قصة هذه القرية أن سكانها بدأوا يهجرونها الواحد تلو الآخر، لدرجة أنهم أصبحوا يعدوا على أصابع اليد الواحدة. تبدأ القصة قصة هذه القرية والشهرة التي اكتسبتها بسبب امرأة اسمها تسوكيمي آيانو. كانت كغيرها من أهل القرية الذين هاجروا بحثا عن فرص أفضل، واستقرت في مدينة أوساكا. ولكن والدها بقي في القرية. بعد فترة والدها مرض، لكنها عادت في عام 2002 لرعاية والدها. في العام التالي صنعت فزاعة على هيئة والدها وألبستها ملابسه ووضعتها في الحقل لطرد الغربان المتطفلة. الناس الموجودون في ذلك الوقت في القرية كانوا عندما يمرون من أمام منزلها يسلمون على الفزاعة ظنا أن والد آيانو في الحقل. من كثرة ما تكرر هذا المشهد أمام آيانو خطرت ببالها فكرة صنع دمى لأشخاص تركوا منازلهم ووضعتها أمام المنزل بداخله أو في الحقول لطرد الغربان حتى يعود الشعور بوجودهم بين من تبقى من سكان القرية ويحدث نوع من الاستئناس. شوف تحاول تخدم فيهم بالتفاصيل، تحاول تتذكر الناس يعني بتفاصيلها، تحاول تدير لهم تجاعيد إذا كانوا هم مثلا كبار السن، ولا الشعر إذا كان هو لونه موف. في حاجة هنا بامفلت، ما فيش بامفلتات. I came from Osaka 2 days ago. It's not a long trip, maybe about 2.5 hours. I came here before the pandemic, and I came to visit Miss Ayano. She's the one who created the scarecrows. So she actually helped me out. I came here with no food. This is such a remote location, and she actually invited me into her house and gave me food. So I came here to give her a gift in return. So. And then she showed me around the village and all the beautiful the scarecrow she made, the school too, and it was a great experience. So I'm coming back for that reason. So. وعلى فكرة هي قاعدة مع والدها إلى غاية اليوم. والدها عمره 96 سنة، وقالت إنه هو حالته الصحية منيحة ومش ناوية تترك القرية. المبنى اللي موجود وراي هذا مبنى المدرسة متاع القرية. الآن أصبحت المدرسة مهجورة، وهذا وضع محزن، والآن حنشوف الصورة اللي تمثل الحزن. هذا المشهد موجود هلبة في اليابان. هذه متطوعة توقف باش تنظم حركة السير متاع السيارات اللي هي تخطو من هنا وقت انصراف التلاميذ من المدارس. ولكن شوفوا تعبير وجهها، حزينة جدا لأن ما عادش في طلاب.
هذه المدرسة في يوم من الأيامات كان الطلاب يقروا في الفصول الدراسية، كانت الساحة هذه ممتلئة بالطلاب ليطلعوا بفترة الاستراحة باش يلعبوا، ولكن كل هذا اختفى، لم تبقى إلا ذكرياتهم. حتى المية انقطعت من المدرسة. هذا شكله كان يستنى في حصة الرياضة. كل شيء في مكانه. شوفوا التفاصيل بالله، حتى أسمائهم إيجي شيها. هذه القاعة الرياضية متاع المدرسة. كل مدرسة في اليابان فيها قاعة رياضية تقام فيها المناسبات، سواء التخرج، سواء اللي هي المناسبات الرياضية، المسابقات الرياضية، أو يوم الرياضة للأطفال، كله يقام في يا إما ساحة المدرسة يا إما في اللي هي قاعة الرياضة متاع المدرسة. حتى الاجتماعات المهمة، اجتماعات أولياء الأمور والكلام هو كله يقام في صالة الرياضة في المدرسة. لم يخطر ببالها أن القرية ستحظى بشهرة كبيرة، خاصة بعد عام 2014 عندما لفت طالب ألماني كان يدرس في هيروشيما لفت أنظار العالم لهذه القرية بعدما نشر مقطع فيديو عن القرية. هذا التقليد موجود في اليابان، عربة يجرها شخص ويكون موجود فيها الأطفال، خاصة الأطفال اللي هم في مرحلة الروضة، ويبدو أن ما عادش في أطفال في القرية هذه. もう18年ぐらい作っています。はい、18年。はい。20年前に大阪からここへ帰ってきました。はい。はい。理由は？私は父親が一人なので、はい。今92歳です。今父親と二人でここに住んでいます。そうですか。はい。تنظم آيانو اليوم ورشا لتعليم الراغبين كيفية صنع الدمى مقابل مبلغ زهيد، وأصبح يقام في القرية كل عام مهرجان للدمى. 上手でしょ。そうですよね。ご主人上手。そう。まあ質問がありますから、この顔を方の覚えれる顔ですか、それとも想像からの？想像からのです。想像からのですか？ご自分の本当の父親です。父親。ハゲてます。これは前に、はい。台湾かな、旅行に行った時に T シャツを買ってきたので、はい、それを着ています。今ここの村にはかかしは350ぐらいおります。はい。住人はここに住んでる住人は26名です。
私がまだ小さい小学生の頃にはこの村には工事関係とかダムとか工事関係の方と住人の方とで300人ぐらいこの、村に自分が子供の時ですね、はい、住んでた時があります、はい、今はだんだんと人が少なくなって現在は26名しか住んでいません、はい、でも村人もみんな元気です。はい、はい、はい. المفارقة أن القرية هذه ابتدت تكسب شهرة بعد ما الناس تركتها ورجعت أيانوسان للقرية هذه وبدأت تدير في الدوما أهما. اكتسبت هذه الدوما شهرة في كل مكان في اليابان بل أيضا في العالم كله. بدو هالبناس يجوا من برا باش يشوفوا هذه الدوما ويلتقوا مع السيدة أيانو اللي هي صراحة كريمة جدا وودودة جدا ولطيفة جدا. قرية هاجرها سكانها، هجروها فباتت في طي النسيان، لكن دومن صنعتها امرأة واحدة أعادتها إلى الذاكرة. السؤال اللي يطرح نفسه الآن، هل أنت مستعد تسكن في القرية هي؟ اكتبوا لي تعليقات في أسفل الفيديو. وصلنا بكم إلى نهاية فيديو اليوم. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تحطوا علامة الإعجاب، اللي مش مشترك في القناة يشترك فيها فضلا وليس أمرا، تفرجوا على الفيديوهات السابقة، انتظروا مني فيديوهات قادمة في المستقبل، وأهم من كل شيء خلوكم ديما رايقين. السلام عليكم. الفيديو كمل، اللي مش حابب يكمل الفيديو من هنا خلاص ما فيش مشكلة، لأن كل الصورة اللي أنا كنت حابب ننقلها عن القرية انتهت لما قلت لكم خليكم ديما رايقين. لكن اللي حابب يكمل أهلا وسهلا. في حاجات لازم نقولها، لأن القرية هي فيها جو غريب، فيها نوع من الغموض، فيها نقولوا طاقة سلبية. أنا مع أن أنا مش مؤمن بالطاقة السلبية، لكن فيها حاجة غريبة. منين بنبدأ؟ أوكي، نبدأ من إعدادات الكاميرا. في العادة أنا لما قبل أن نكبس الزر متاع التسجيل في الكاميرا نكون متأكد 100% أن إعدادات الصوت مضبوطة 100%. الخيوط موصولات والكهرباء شغالة، البطارية مشحونة، كل شيء 100%. مع هذا لما كملت الفيديوهات، لما كملت التصوير، اكتشفت أن خيط الميكروفون مفصول من الكاميرا. هذا واحد. اثنين، في العادة أنا لما نكمل تصوير ناخذ في الذاكرة من الكاميرا ونحط فيها في الكمبيوتر باش ننزل كل البيانات اللي فيها على الكمبيوتر، وهذا الطبيعي باش بعدين ندير لهم إديت ونقدر نرفع الفيديو. بعد ما ننزل البيانات الذاكرة هذه ندير لها فورمات عشان تكون جاهزة للفيديوهات القادمة. تاني يوم قلت خلينا نتفقد الفيديوهات، ما نحط يعني مخيلة، نتخيل كيف حيكون شكل الفيديو، نشبح في البيانات، نشبح في الفيديوهات اللي نازلة. الله، في تقريبا 15 فيديو مش موجودين، مش معقولة. أنا دائما نتأكد أن 100% الذاكرة تكون يعني متأكد 100% أني حاطط كل شيء في الكمبيوتر. مع هذا لقيتهم مختفيات، حسيت أن الإنذار ضرب عندي. المهم مشيت قعدت ندور في برنامج لاستعادة البيانات، ودور وخود عاد النصب، وخود عطينا الكريدت متاعك، وخود ابعت لنا مش عارف ايش وكلام. هو طبعا كل هذا الكلام فتة في الأخير حصلت برنامج يستطيع استرداد البيانات كلها، وطلع برنامج مجاني. لكن الشرط متاعهم أن نسبة استرداد الذاكرة تعتمد على الطبقات اللي انحطت فوق الفورمات اللي المتتالي. فهو كان في فورمات واحد بس، فنسبة استرداد البيانات من الفورمات الواحد كانت تقريبا 99%. لكن أنا الحمد لله استرديت البيانات هي 100%، وهذه قصة وافتكينا منها والحمد لله. المهم إلى حد الآن كل شيء تمام الحمد لله، الذاكرة رجعت وكل شيء رجع تمام. ويلا خلينا نديروا الإدت، وإن شاء الله الفيديو زي ما انتوا شفتوا 3، مع أن هي مفروض تكون رقم 1، ولكن عادي ترتيب مش مهم. كملنا الجولة متاعنا في القرية، حطيت العنوان الوجهة الجاية في النافيجيتور، ركبنا السيارة، النافيجيتور اخدانا إلى طريق موحشة، ترفع السيارة واحدة بس،
لو جت سيارة بالمقابل يا أنت بترجع يا اللي قدامك بيرجع. قلنا لا، نرجع من بداية الطريق ونغير الوجهة ونشوفوا طريق تانية نمشوا منها. حطينا طريق تانية على النافيجاتور وتوكلنا على الله. لف بينا لف بينا لف بينا ورجعنا لنفس الطريق. هلا لفينا انهم ما في طريق. هي رجعنا نفس الطريق. لا بس ما كملناش عليه. نعم لانه على اساس انه الطريق ما بيتكمل. قلت لكم المكان هو في حاجة غريبة. يلا قلنا قدم وما تخافش. قدمنا خشينا في الطريق تقريبا 35 كيلومتر طريق موحشة، مسار واحد ترفع سيارة واحدة. الطريقة هي موحشة لدرجة أنها ما قابلتناش ولا سيارة. طلعنا منها بالسلامة الحمد لله، وخشينا على الطريق المؤنسة اللي فيها الأضوية وفيها مش عارف المكانات المريحة. هذاك الوقت أنا أعصابي ارتاحت شوية وقدرنا نكمل الطريق. وبس هذا هو اللي حبيت نقوله. إن شاء الله يكون عجبكم. انتوا عارفين الباقي. السلام عليكم.